أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم حدوتة نور. حدوتتنا النهاردة قصة كلنا عارفينها، الجميلة والوحش. لكن الحكاية مش مجرد وردة وقصر وحكاية خيالية، الحكاية أعمق من كده بكتير. هي قصة شروط وقيود. كان في قرية فرنسية صغيرة غارقة في السكون، كانت عايشة فيها بنت تدعى بيل. بنت كانت عندها معرفة وكان عندها ثقافة وذكاء، كان قلبها متمرد، ما كانتش عايزة إن هي تفضل محكومة في القرية. ساق القدر والدها للقصر المهجور اللي فيه الوحش. قطف وردة كانت هي أثمن ممتلكات الوحش اللي جوه القصر، كلفته حريته. بيل ما راحتش القصر وهي عندها حب او ان هي حاسه ان هي رايحه لقصر الامير، هي حست ان هي بتضحي علشان الورده كانت هي اللي طالباها. في البدايه الوحش ما كانش حاجه غير ان هو وحش، كان فاكر ان السطوه بتيجي بالصراخ وان القلوب ممكن بتمتلك بالاوامر. عامل بيل كفديه كغرض ثمين بيزين له قصره الكئيب. اما هي فهي ما خافتش منه، ما هبتش من زئيره، ما غواهاش قصره الكبير. كانت بتقوله دايما بلسان حاد ان انت تقدر تتحصل عليا، بس انت ما تقدرش انك تتحصل على فكري او على قلبي، ما دمت لا تملك من الانسانية شيء. بدأت تحول لما الوحش نفسه قرر ان هو اللي يتغير ويبطل يبقى متوحش. اتعلم ان هو يسمع بدل ما هو يزعق، وتعلم ان هو يطلب بدل ما هو يؤمر. أهداها مكتبة القصر مش علشان يشتري قلبها أو يشتري عطفها، بل بالعكس، لأنه هو حس إن هي فعلا عايزة تعرف إن هي دي الحاجة اللي هي بتحبها. شاركها القراية، قعد جنبها، ابتسم لها، بقت هي ما بتجزعش منه ولا من مخالبه ولا من طريقته. هي ما كانتش تعرف كل ده إن هي طوق نجاته. اداها مراية سحرية علشان تقدر تطمن بيها على والدها، لكن هو منعها في نفس الوقت من دخول الجناح الغربي اللي فيه سر اللعنة اللي هو بيمكث فيه، عشان ما تشوفوش على طبيعته كوحش. لما هي دخلت غصبا عنه ومن وراه وشافت الوردة، غضب منها واتهمها بالخيانة. لكن لما قلمه انكشف ولقى ان هو فعلا حابسها وابتدى يبقى عنده مشاعر تجاهها، اطلق سراحها عشان تروح تطمن على والدها، وبكده يكون ضحى بالفرصة الوحيدة والأخيرة لأن هو ينجو. ساعتها بال حست إن الوحش ده عنده نبل يفوق كل رجال القرية، فرجعت له مش عشان تنقذه، بس رجعت له لأن هي شافت فيه إنسان بعد ما كانت شايفاه وحش، على الرغم من إنه ما تحولش الوحش ظلم، ده كان نتيجة أفعاله. الجميلة ما حبتش الوحش، الجميلة حبت الشخص اللي الوحش اختار إن هو يكونه في النهاية. هنطلع فاصل، لكن دي حكاية خيالية، وبعد الفاصل هنسيب الأسطورة على جنب ونواجه الواقع بلغة القانون والنصوص مع ضيفنا الكريم. ورجعنا لكم بعد الفاصل، ويسعدني أرحب بضيف حلقتنا النهاردة الأستاذ محمد عبد الله سليمان، محامي أهلا بالنقد والإدارية والدستورية العليا وعضو اتحاد المحامين العرب. ازي أهلا حضرتك يا فندم؟ أهلا بيك يا أخبارك فندم، إيه؟ أهلا بحضرتك يا أستاذة، أهلا بيكم في العون. احنا هنفتح مع حضرتك ملف شديد الحساسية النهاردة، إن شاء الله بإذن الله على خير. وهنحاول نفهم امتى يكون الصبر فضيلة وامتى بيتحول لغلط تمام والخطر. تمام. فالحدوتة بدأت بإن الوحش كان عنده عزلة وبدأت بتحكمه. فقانونيا في مصر امتى بيتحول التحكم يعني الزوجي من منع الخروج، من تفتيش وراها، من انه بيفتح موبايلها، من انه لا ما انتيش رايحه لاهلك، لجريمه يعاقب عنها القانون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضرتك بالسادة المشاهدين. بداية حضرتك قلت الصبر ده من أعظم الفضائل التي يتمثل بها أو يتحلى بها الإنسان. ربنا قال عنه في القرآن: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الصبر ده هو اللي يعني زي ما بيقولوا الركيزة الأساسية في تحمل أي شيء. العامل في عمله، الأب تحمله لمسؤولياته في بيته، الزوجة لتحملها لمسؤولياتها لأعبائها المنزلية والزوجية والكلام ده كله.
فالصبر ده هو الاساس والعماد في اي شيء، عمل، علاقات وما شابه ذلك. امتى يتحول الصبر ده من فضيله الى شيء غير مرغوب فيه؟ لما يكون في هلاك للنفس او المال. يعني ايه؟ يعني انا النهارده بصبر على اذى شيء معين، او الزوجه زي ما حضرتك قلت بتصبر على اذى الزوج. امتى الصبر ده يبقى له زي ما بيقولوا له حدود؟ مم. لو انقلب الى مضار نفسيه وبدنيه تصيب الزوجه او الاولاد. في الحاله دي بيبقى الصبر ده مش صبر، ده لان الدين والشرع امر بالحفاظ على حاجه اسمها الكليات الخمس. مم. الكليات الخمس دي اللي هي حفظ النفس والدين مم. والعقل والمال والعرض. لو في شيء من دول هيمس، يبقى لابد من وقفة حيال ذلك، وبالتالي الصبر ليه طاقة أو ليه حدود، لابد أن يتحول من بعد كده أو ننصرف عنه يعني. طيب خلينا نقول بعيدا عن الصبر، لو الصبر بيكون موجود لو في حب، تمام. لو في تعلق. تمام. الحوادث الأخيرة ما كانش لحقنا يبقى في تعلق. تمام. الموضوع كان نوعا ما مادي، على كلام الناس، على هقول ايه، لأهلي، على لا انا اهلي دفعوا المهر، الحاجة، الاشياء. طب وعفش لسه جايبه لنا لسه عروسة. تمام. ففضلت ساكتة شهر 2، واحدة ما لحقتش تكمل ال3 4 ايام. تمام. فاحنا عايزين نعرف في الاول ازاي نفرق ما بين الغيرة اللي هي دليل عن الحب، وما بين علامة الشخص الضعيف المهزوز اللي عنده عدم ثقة بنفسه، فبتبقى غيرة مرضية. تمام. ازاي انا ابتدي اتعرف عليها؟ فبالتالي اول ما اشوف حركة معينة مثلا تعتبر كده قانونا، لا ده في مشكلة، الشخص ده قد ينتج عنه كذا. تمام. بص حضرتك، الغيرة ده شيء فطري، سلوك إنساني، تمام. لكن ليه ضوابط. واللي ملوش غيرة ده مش بني آدم، لأن اقتلوا من لا غيرة له، في حديث اللي ما بيغيرش ده مش بني آدم. مم. لكن الغيرة طالما ما زالت داخل النفس كشعور في حدود وفي نطاق، ده شيء محمود. مم. وكم من أمثلة لابد من وجود الغيرة على لأن حاجة تخصني. لكن إذا زادت وانقلبت إلى شك أو إلى زي ما حضرتك قلت تجسس، ده نهى عنه القانون وقبل منه شرع ربنا. ربنا قال ولا تجسسوا. مم. طيب امتى هنقول ان الضوابط بتاعه التفتيش في التليفون او زي ما حضرتك قلتي؟ ده بيبقى اذا ما كان هناك اشياء اصبحت تمثل خطر في العلاقه بين الاثنين، سواء الراجل او الست. هي عايزه تحافظ على بيتها وهو عايز يحافظ على بيته او على بس زوجته. في الحالتين الطرفين كده بيتعدوا حدود الحرية الشخصية الخاصة بيهم. خليني اقول لحضرتك، اذا ما كان هناك، احنا مبدئيا انا لسه بقول التجسس منهي عنه. مم. طب انا عايز حياتي تستقيم، اولا لازم يبقى في مساحه من الثقه بين الطرفين. ده اقصى شيء الى اقصى شيء الى اقصى بعد. عشان نخلق الجو ده لازم يبقى في لغه الحوار، اللي هي نرجع اللي هي التفاهم، الموده والسكن والرحمه، التدرج اللي ربنا قاله في كتابه العزيز. أيوة. فالنهارده لو الاشياء دي موجوده، عمرك ما هتوصلي للمرحله اللي حضرتك اثرتيها، واللي ما نقدرش نقول دي هي جديده على المجتمع المصري او على مجتمعنا الاسلامي او الشرقي. عشان نتكلم بوضوح، دي بتبقى حالات فرديه انتشرت وزادت، ولكن مش ده الاساس. هنقول اذا كان في خطأ، فده خطأ سلوكي بيرجع للشخص نفسه، ممكن مدمن، تحت تأثير مخدرات في اللحظة دي، مفيش لغة الحب اللي بينهم. لأن النهاردة اللي بيحب حد بيضحي عشانه. هو لو شايف إن كان في حب، أنا أعتقد إن الأساس اللي تم عليه الاختيار ما كانش سليم، ونتكلم في الجزئية دي. لكن التجسس في حد ذاته منهي عنه. طب لو شفنا أخطاء ومضار، لابد إن احنا نحاول إن احنا نشوف. يعني أنا ابني أو بنتي شفت إن في تغيرات سلوكية، بلاش يا ستي زوجتي، ما تابعهوش، او حتى زوجتي، لا اكيد هتابعه، يبقى بس ده لازم. بحدود، وهي نفس الوضع، بطريقة معينة يضمن احترامه ليها. لسه ما احنا قلنا الاساس الاحترام وعدم الفعل ده. طب اذا كان الاخر هو اللي تغير، يبقى بيتي هيتهد، يبقى انا عايز احافظ عليه. حضرتك شايفه خطر تسيبيه ولا تتفاعلي معاه وتحاولي تمنعيه؟
بالاصول والضوابط القانونيه والشرعيه، مش على اطلاقه يعني، مش تجسس للشك، مش تجسس لا لا، انا عايز احمي بيتي مم. او اسرتي. في الحاله دي يبقى في لغه التفاهم والحوار اللي هي بالايه، وجادلهم بالتي هي احسن. يعني انا اتكلم بالحسنى، اتكلم بالامر بالمعروف، بالسؤال. طب ليه الاشياء الغامضه نحاول نستبينها، والا هتبقى فيه مسالك ومدارك اللي هي نهى عنها الشرع والقوانين. ده باختصار في حته اللي هو المنهي عنه، ولكن بضوابط شرعيه. ده اللي نقدر نقوله في الموضوع ده. تمام، بس في حاجة اتفضلي. يعني احنا دلوقتي البنات دي كانت ضحية المجتمع. تمام. احنا مجتمع بيسعى دايما دي ما اتجوزتش، دي عندها مش عارف كام سنة لسه قاعدة. الأهل بيسعوا لازم أجوزها واخطب لبنتك وما تخطبش لابنك والحاجات دي. فهم ما بيبقاش فيه اختيار، ما بيبقاش فيه قرار، هي اللي بيجي خلاص يلا بينا جاهز شايل معاك فلوس شيل وحمل. تمام. ده بيرجع بقى لمسؤوليه الاب والام في سوء الاختيار. ده لو فرضنا جدلا على كلام حضرتك ان البنت، واعتقد ان ده مش موجود دلوقتي، نادر يعني، ان البنت ما كانش ليها دور في الاختيار. لا هي أكيد انا على هسير حسب حضرتك المستوى الاجتماعي عشان بس هسير نبقى حضرتك في صراحة. الراي ان هنقول على الفردين يعني. مم. اذا كان الاب والام اللي اختاروا فده سوء اختيار. مم. ليه؟ ما احنا حضرتك عندنا ضوابط لو مشينا عليها مش هنتعب. يعني مم. الخلق والدين، ما ده الاساس، اللي هو اذا احبها اكرمها، واذا ابغضها لم يؤذها. مم. ما هي دي الضوابط اللي الشرع قال عليها. في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: أيوة. اذا اتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. ايه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ الا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد كبير. اقعد مع كأب، اقعد مع اللي جاي يتقدم ده، شوف اخلاقه دي، مش لازم فلوسه، لان الفلوس ما بتعملش سعاده. يعني اذا كان في اخلاقه ودينه وسلوكياته، ما تبصش للمظاهر بقدر ما تبص اذا كان ده هيصونها او يحفظها. كذلك الحال بالنسبه للبنت، ما تغتريش بالمظاهر. مم. شوفي مين اللي ممكن يخاف ربنا فيكي، مم. يعاملك زي ما بيعامل اخته او امه. ما هي المراه، ما هي مش نص المجتمع، هي المجتمع كله. الام والزوجه والبنت والاخت والخاله، تمام. مم. فالمفترض ان هي برضو يعني تبقى عندها الضوابط اللي تختار عليها شريك حياتها، عشان ما يحصلش المشاكل اللي احنا بنشوفها دي كلها. انا لا انفي برضو ان الراجل او الشاب اللي متقدم يبقى في عنده نوع من المراعاة، ان دي انسانة ربنا اكرمها وبقت امانة في رقبتك تحافظ عليها. طيب خليني يعني اوضح الموضوع اكتر. احنا ده ممكن يتم في الطبقات اللي هي نوعا ما مثقفة او متعلمة. احنا شفنا الجرائم اللي بتحصل ممكن ملهاش، بتحصل فوق وبتحصل تحت، بس احنا بنتكلم في بعض الاحيان او في اغلبها بالذات في اخر 3 جرائم ان الاهل غير متعلمين. هم شخصيا تعليمهم، العريس والعروسه نفسهم تعليمهم مش قد كده. بقى في البانه بتتقال وسط النطاقات الشعبيه دي اصل الواد نفسيته تعبانه، ده عنده اكتئاب، مع طبعا عدم الفهم لطبيعه الامر. تمام. بس في الحقيقه وفي الواقع الناس دي كلها يا اما مدمنين يا تمام. اما بيشربوا حاجه يا اما كذا. فليه الفتره السليمه كانت الناس البسيطه دي كانت تقول لك ايه، لا ده بيصلي، لا ده بيصوم، لا ده مش عارف ايه، فالدنيا كانت ماشيه. ليه دلوقتي ما عادش فيه الضوابط دي؟ او حتى طيب خلاص احنا هنتعامل مع الواقع. ايه اللي ممكن البنت اللي قد تكون يعني متعلمه نوعا ما تقدر ان هي تعمله في البلد، بحيث ان هي لو حصل حاجه قانونا يبقى حقها محفوظ، تقدر تلجأ للدوله، لانها ممكن ما تكونش عارفه تلجأ لاهلها. تمام. اسمحي لي اعترض على جزئية ان ده في المجتمع اللي هو مش متعلم قوي، لان مش قاعدة. في جرائم اشد ايلاما في طبقات اعلى من كده بكتير، لكن ممكن ما سمعناش عنها او وجدت ولم تناقش هنقول بالطريقة دي. لكن الجريمة ما بتعتمدش على فئة معينة، وده معروف. في جرائم ما ينفعش، لا داعي لذكرها،
في طبقات عالية جدا، عشان أيوه. نبقى متفقين ان الجريمة لا تميز، لكن قد تكون هناك عوامل إمم. عوامل من ضمن أيوه. عدم الوعي، مفيش ثقافة. المخدرات بقت جريمة يعني منتشرة، يعني ربنا يعافي الجميع يعني. بالنسبة بقى حضرتك للي بتثيريه، ايه اللي ممكن تلجأ ليه؟ إمم. الزوجة آه. او البنت، إمم. بس هنقول الزوجة في حالتنا. تمام. اولا في قنوات وضوابط موجودة، الدولة كفلتها، زي الشرطة النسائية، في المجلس القومي لحقوق المرأة، وعاملين خط ساخن 15 115. إمم. في اللجان دلوقتي داخل وزارة الداخلية بتتلقى الشكاوى وتبتدي تقسمها أو تعمل لها توزيع على الجهات اللي تقوم بحلها. في جهات رقابية شديدة جدا بالذات في الفترة دي اللي يعني بتولي المرأة أشد الاهتمام. إمم. طيب لو في جريمة حصلت إمم. أو لو في بتتعرض لخطر، إيه اللي ممكن الزوجة تعمله؟ أول حاجة يعني أنصحها بالهدوء، الهدوء تماما. لو هي مشكلة طارئة يعني هتعدي ماشي، لكن حست بوجود خطر، أقرب الناس ليكي يمكن يعني أسرع من النجدة، لأن النجدة ممكن تاخد وقتها على ما تيجي، إمم. الجار أو يعني الجيران. وده بيتطلب إن تبقى العلاقة كويسة، الجيران نبقى علاقتنا، لأن هو اللي ممكن يجدني أقرب من أبويا وأمي في الوقت ده، لأن هم دول الأقرب. الأقربون إن هم تحتوي الموضوع على ما تخرج من المشكلة اللي هي فيها. ما انصحش إمم. إن في مشكلة إن يبقى في علو الصوت، إمم. أو إن أنا لأن ممكن إحنا هنقول إنه اللي هيعمل ويصل لمرحلة الخطر دي زي ما حضرتك قلتي ممكن يبقى تحت تأثير مخدر آه. أو في غير وعيه. طب أنا ما صعدش الأمر، على فكرة ده لأي حد مش للزوج. إمم. حاول الموقف بنعديه لأن هو في غير وعي. طب هل اللي في غير وعيه ده لا يعاقب قانونا؟ لا، ده أنت تعاقب وعقاب أشد، لأنك سعيت بإرادتك المنفردة إمم. إلى إنك تكون في غير حالتك وعي. الطبيعية. فما تجيش تقول لي أنا عشان ما يجيش البعض يقولوا إنه تحت تأثير مخدر. لا يا حبيبي، أنت تحت تأثير مخدر، أنت اللي شربته وأوصلك لهذه الحالة، ده أنت عقوبتك أشد. طيب في بعض من يتهربون من ارتكاب الجريمة إمم. بعوامل كثيرة. إمم. يعني إيه؟ المخارج زي ما نقول القانونية، أيوه، الثغرات. الثغرات، ده هي معظمها إجرائي، لكن إمم. إذا كان هو فاكر إنه هيهرب من محكمة الدنيا، ففي محكمة عدل إلهي نذكره بها يوم تشهد عليهم أيديهم وألسنتهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. ده لو كان مفكر إنه هيهرب من محكمة الدنيا. طب في جريمة وقعت، إمم. تعالى بقى نشوف. أنت ارتكبت الجريمة، ده الحاجات الثغرات اللي بيلجأ إليها البعض، زي بطلان الاعتراف، زي شيوع الاتهام، زي أنا كنت تحت تأثير مخدر، زي كتير قوي من الجرائم بيهربوا بيها إنه ضرب أفضى للموت. إلى موت. طيب هي في حالة إن هي يعني في بعض السيدات مش هتبقى قادرة إنها تدافع عن نفسها، أو هتبقى خايفة تدافع عن نفسها ظنًا منها إن هو لو حصل له حاجة في خِضم دفاعها عن نفسها هتلبس جريمة. آه. ف دلوقتي قانونًا الوضع إيه لو هي واحد هو جوزها وكل حاجة، وبيهجم عليها واعتدى عليها، فهي مثلًا راحت ضارباه بالفازة في دماغه عشان يفقد الوعي ونخلص بقى، تمام. عشان تعرف تكمّل آه. عشان تعيش، مش صح مشكلة كده. هو. بس المهم في الفازة بس يعني. المهم الفازة. فهي في الحالة دي مش هتُعاقب قانونًا والّا هيبقى لا، عليها هتروح في عقاب 60 داهية قانوني؟ إن شاء الله. تضربيه بالفازة ليه؟ علشان بيضربني. لأ، طب هو ضربِك بتضربيه بفازة؟ يعني مش هو ضربِك. أمّا جاي لي بُص بسكينة حضرتك، لا، هيقتلني. لأ، أنتِ دخّلتِ قصة تانية. في عندنا حاجة اسمها ضوابط الدفاع الشرعي. تمام. ضوابط الدفاع الشرعي دي أن تتناسب وسيلة الردع أو الرد إمم. مع وسيلة الهجوم. يعني ما هو جاي هو أقوى يضربِك، منّي، مش هاطول خلّيني ورا أقول الدنيا. لحضرتك بس، هو أقوى منها تضربه بسكينة؟ أقوى منها تضربه بفازة؟ لأ، يعني حتى تستحمل يا ستي خبطتين 3 وبعد كده يعني تهرب تخرج. ما هو بنفترض العكس، إمم. يعني هو اللي بيعتدي عليها ابقي اهربي، أصل دي جريمة، لابد من تناسب الفعل مع رد الفعل، ده بصرف النظر عن زوج وزوجة. أنا طيب. النهارده واحد جاي يهجم عليَّ مثلًا بعصاية أضربه بالنار؟ يا سيدي أضربه في مكان غير قاتل، لكن هي تقصد
انها تزهق الروح او تضربه في مكان يؤدي الى الوفاه، لا هنا ده مش ده تجاوز، هنقول في دفاع شرعي بس تجاوز في حدود الدفاع الشرعي. ده يعني يعني نهدى كده عشان دي يعني ارواح. لا انا مش موافقه، انتوا داخلين علينا وداخلين على قرنا، المفروض المرأة والسطور عمالين تقتلوا فينا بقالكم حبه ده هي وكرجال. الفيلم ده كانت عليكم انتوا، انتوا اللي ايوه بادئين بيه. ماشي، طب ليه ده تاخدوا احنا ادوارنا؟ غلابه. ليه نتبادل الادوار يا إيه جماعه؟ تقصدوا ان انت يعني اللي ده دوركم اه الاساسي؟ طب مش تقولي لا لا بقى خلاص مفيش مشكله. يعني ما ليه يا جماعه؟ احنا لا بنتقن الموضوع اكتر. لا المفروض احنا نرجع تاني للاساس اللي امم هو لغه الحوار والتفاهم والموده والرحمه. ما هو لو الاساس سليم اه في الاختيار صدقيني ما هيصل الامر لهذا. في نماذج، اسمحي لي اقول نموذج. يعني كان لينا دكتور رحمه الله عليه بيتكلم، امم بيقول في فرنسا كان ايوه لما يروحوا يقولوا له يعني كلمنا عن عدل سيدنا عمر. امم فاسمحي لي اذكر المثل ده ونستحضره بقى احنا كرجال. تمام لا ده للراجل، يعني ده لو هو امم راجل. فواحد راح يخبط على سيدنا عمر، امم فسمع زوجته بتديله زي ما بيقولوا من من المنقخ، من يعني كلام كده وبتزعق وبتاع. بتعمل له برستيج. فانصرف. اه انا جاي، هو راح يشكو سوء خلق زوجته. فسمع عمر الفاروق اكبر، يعني يا سيدنا عمر احنا لازم ندي ايوه ايوه الامور حجمها. قال ناداله بقى يا هذا فيما اتيت؟ قال يا امير المؤمنين، يعني كبير العالم، امم جئت اشكو اليك سوء خلق زوجتي فسمعت ما سمعت. قال له يا هذا، حضرتك شوفي استشعري العظمه في الكلام، انها طباخه لطعام، امم غسالة لثيابي، امم مربية لأطفالي، وإن الحياة لقصيرة أفلا أتحملها. يعني كلام غاية في الروعة. امم دي رسالة لأي راجل برضه. يعني هتلاقي البيت مش ماشي يا سيدي عدي، بحاول أنت تساعد، حاول أنت. ده أنا أعتقد هو ده الراجل. ايوه يعني وإن كنت دي أقول حقيقة. ده رأيي يعني. دي حقيقة. ده. طيب هل ممكن الدولة تطبّق حاجة في ضوابط الزواج، إن هو يبقى الاختبار الصحي يكون داخل فيه اختبار نفسي، واختبار ذكاء في نفس الوقت، اللي هو IQ test أو MCQ أو حاجة زي كده، ويكون لازم وإجباري علشان تتم الزيجة لازم يتقدّم للمأذون نتيجته، علشان نقلل ونحِد من الزيجات اللي بالشكل اللي إحنا بنشوفه ده؟ وعلشان كمان نضمن سلامة الطرفين، ما هو إحنا برضه ماشي. أهو إحنا وصلنا احنا إن إحنا ممكن بنتكلم نخلّي حتّة من صحيا ولا الموضوع برضه، نفسيا؟ نتكلّم الاتنين، صحيًا ونفسيًا، طيب أولا يبقى ده ده موجود متطبّق. هنقول إن ده كمان من ضمن الإرهاق الكتير اللي يعني مش هيبقى بالساهل، أو هيبقى في نفقات ممكن عشان تطلّعي تقارير طبية ونفسية. أولًا سهل التلاعب فيها، عشان إمم، نبقى متفقين. خلّينا نتكلم هُم ليه عملوا فترة الخطوبة. طب خلّيني أقول لحضرتك لو العارض اللي جاله ده جاله بعد الزواج، هو راجل زي الفل وهي هبلته، هنقول بقى هو راجل كان داخل سليم، ده أدعى إن هو يطالبها بتعويض، جننته. ما عند هي غلطانة هنقول خلاص، أو العكس يا دي ستي. هي أفعالها، هي هن ما كمّلتش الآخر. هنقول أو إن هي خلّصت عليه. هنقول أو العكس، أو العكس، خلّينا نتكلم المنطق. آه، أولًا عملوا الفترة دي للتعارف، إمم، هتعرف سلوكياته وأخلاقه، والله بيبان، حتى لو هيتصنّع شوية لابد أن ينكشف. حتى هي كمان، ما يمكن هي اللي ما تعجبنيش، ما يمكن هي اللي ما آه، تنفع. ما إحنا لازم نتكلم بوجه عام، مش عشان الأمور ليه؟ هو ممكن زي الفل، بس مش راكب معاها كيميا، إمم، وهي ست الستات، لكن ما فيش ما فيش لغة الحوار. لو لغة الحوار دي وُجدت، إمم، هتلاقي كل الأمور سهلة جدًا على فكرة. هتلاقي أيوه، في تضحيات من الطرفين. ليه؟ في حُب، في مَوَدّة، في رحمة. طيب لو أنا النهارده كشفت عليه وزي الفل وما فيش، طب والعارض ده جه بعد كده، إيه السبب فيه؟ ما أعتقدش. هي هتبقى الضابط إمم، لمعرفة كل منهما للآخر. أولًا إن أنا أضع ضوابط الشرع اللي ربنا قال عليها والنبي صلى الله عليه وسلم في الاختيار. اهم، ثانيًا الخطوبة اللي بتعرّف الاتنين على أخلاق بعض. اهم، ده رأيي. تمام. أنا حقيقي يعني باشكرك جدًا أنا النهارده. ليا الشكر. ويعني سعيدة ليا جدًا عظيم الشرف. بالنقاش ده. اختلفنا بس مش مشكلة. لأ والله ما فيش اختلاف، يعني خلاص طالما تحياتي، إحنا قانونًا في السليم تحياتي، إحنا تحياتي، تحياتي لحضرتك تمام. وللبرنامج.
يعني وفي ختام حلقتنا النهارده شفنا ازاي الوحش في الحكايات قدر يتغير، لكن الواقع علمنا ان مش كل الوحوش بتتروض، والحب الحقيقي ما بيعيش تحت التهديد، ولا مش هتقدري تغيريه، ومفيش حد هيسجنك وهتبقي مبسوطة، ومفيش وردة سحرية هتصلح كل حاجة. احنا في واقع بيحكمه القانون، وبيتكرر فيه نزيف ومؤلم من دم الزوجات والعرايس. رسالتنا لكل زوجة: القانون ما اتخلقش علشان تقريه بعد المصيبة، بس هو كان موجود علشان يبقى درع حماية ليكي قبلها. ما تستنيش معجزة، لو بدأت بوادر العنف اتحركي. رسالتنا لكل أب وعيلة: البيوت ما بتتبنيش غير على المودة والرحمة. شكرا لضيفنا الكريم أستاذ محمد عبد الله، شكرا لحضرتك. المحامي بالنقض والإدارية العليا وعضو اتحاد المحامين العرب، شكرا على لحضرتك. هذا الحوار المهم. وافتكروا دايما ان الجمال الحقيقي في اي علاقة هو في الامان، ولو غاب الامان وجب على القانون انه يتكلم. تصبحوا على مودة، تصبحوا على بيوت امنة.